استاذ، احنا نعاني بس من المولدات، يعني يعرفون انه قبل الشهر يطفوا علينا الكهرباء بالغزاليه. بيا منطقة؟ بالغزاليه؟ بالغزاليه، اي والله. والانبير ب 15، ما فد يوم حسبوا علينا الانبير ب 10، ب 5، والكهرباء كل زينه. زين، اكو يعني قبل الشهر يطفوها. زين، هاي ماشي عندنا. استاذ ماجد، برنامج صار.